C'est pas dans sa main là. Regarde, ça, c'est quoi? Regarde. Non mais laisse ça. Mais c'est pas voleur. Mais on t'a pas. Mais nous, on t'a pas traité de voleur. On t'a pas traité de voleur, c'est toi qui. Mais les armes, moi, je suis voleur. Pourquoi t'as ouvert la voiture? T'as ouvert la voiture. Voler la voiture. Pourquoi t'as ouvert la voiture? Arrête, tu balances comme ça, tu fais n'importe quoi. والله, arrête. Non mais pas de jeu là-dedans, hein. Pourquoi tu ouvres la voiture, frère? Je l'ai dit, c'est ouvert. Ben, pourquoi tu fais dedans? T'as laissé la voiture ouverte. Pourquoi tu fais ça? Ça y est, c'est bon, on a discuté avec هكذا الجالية الجزائرية جايبة العز ب la France يا جدك. تحيا الجزائر. هادو هما أبناء الشهداء الرجال. ما نخدمش، نسرق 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 من ناكل ونسرق باش نعيش وباش نرسل والديا في زريبة الكبرانات. علاش علاش علاش؟ لأن الثروة الجزائرية كلاتها ماما فرنسا. إذا أنا نمشي نعيش فابور. هذه هي العقلية عند الجزائريين والأفارقة الإخوان. هذه هي العقلية اللي عند الأفارقة والجزائريين. العقلية ما تجبرش عند التوانسة ولا المغاربة في الغربة، في أي دولة في العالم. كيقول لك شوف حنا كلاونا الثروة ديالنا كدا، هذه صافي حنا نمشيو تما، صافي خصنا نعيشو ب dépannage، صرفوا عليا صافي نتوما شوف بهذا المفهوم، يعني ديتي لي عندي لك، اي انا ما نديلكش بزاف، غنجي لعندك وانت تكلف بيا، تربيني وكلني صبطني شربني، لا ما نخدمش، ما تجيش تحرط عليا تما. هذه هي العقلية اللي عند الجزائر والافارقه بصفة عامة في فرنسا. اخوان تحياتي لكم مغاربة العالم، وتحية طيبة من قلب الجالية، ولا ننسى تحية مليونيه للامة المغربية. ويا بسم الله باش بدينا، جبنا لكم مقطع مشاهدينا الكرام، ولكم حرية التعبير في التعليق. صباح الخير يا مستان. لكن مقاطع مشاهد تشوفوا معنا تستحق المشاهدة، بالتي ما تمشيش. عطينا المعلم اول مقطع صندوق الحجر، يلا سربيني. Le McDo ici, c'est une angoisse, j'ai juré, wesh. Regardez ça. Là, on est juste à l'extérieur, hein. Wesh, regardez le monde. Regardez le monde qui travaille et le monde qui attend. Wesh. C'est une dinguerie. Après, ça dit, ouais, les Marocains, tout ça, ils ont pas d'argent, tout ça, ma bite. En Algérie, on a McDoudou. C'est comme McDonald's, mais en version locale. Ici, on commande un McDoudou Burger. يلا, on va chez McDoudou. لا مقارنة، لا مقارنة ولا تحدي، وما عندنا علاش نعملوا مقارنة بشي حاجة اللي هي أصلا ماشي ديالنا. هي شركة من واحد الشركات جات استثمرت في المملكة المغربية، ما تعملش مقارنة. سيد شبرتو السخفة قال أوا كيفاش هادشي هذا؟ واش عندنا حنا في الجزائر طابور على الماء وعلى أبسط حاجة تشريها من بقال ولا supermarché عليها الطابور. بالمغرب ماكدونالد عليه الطابور، بنكا guichet عليها الطابور، حركة محركة، الرواج أمور ماشية والحمد لله. الله يخلينا الملك البلاد، الله ينصرو ويحفظو وينجيه يا رب العالمين. كندعي من قلبي وكندعي من قلبي، قد في الدعوات ديالي، راه الضحك الضحك والصح الصح. كيف تعيش مريح في الجزائر؟ هذه راه تسقسي عليها ChatGPT يبلوكيك. والله الا كندعي معاه من قلبي رجوله. عطينا الصندوق الحجم المقطع الثاني. Les influenceuses et les influenceurs تاع ودني، تاع الخرطي. قال لك يا ودي، كيفاش تهضروا على بلادكم ونوضوا توقفوا معاها وشوفوا كندا وشوفوا ما باش وشنو وما لحقوش ما قدروش للنار وما باليش وشنو. انا نهضر، انا عندي président يقول لي انت قوة ضاربه، ويقول لي عندك فائض في électricité، ويقول لي في 2027 نولوا حاجة كبيرة. 2027 قاعد عليها 4 شهور. كيفاش ما نهضر؟ واحد يخز بيا او يكلخ بيا انا ما نهضرش؟ Ça va pas la tête. من وقتاش اللي ما يهضرش على حق بلادو ما يحبش بلادو؟ من وقتاش اللي يسكت عليها هو اللي يحب بلادو؟ ولا هذه قاعدة كيما بزاف قواعد حبيتو تفهموها لنا ولا كيفاش؟ ها وال pompier اللي غايتكم اهضروا عليه، مسكين ما عندوش même pas masque، 5 سنين يتبركل، ما عنده ماسك، يديه يتحرقوا، عينيه حموره، ما عنده حتى قرعه ما باش يشربها. شوف l'hôpital تاع عنابه قريب ما لحقت له النار، دخان، المهم دخان دخل السبيطار، ما كاش même pas une alarme، une alarme ديك 3 اورو، 3 هايك عندنا هنا 3 اورو ما تسوى والو. تقولوا له سكتوا، ça va pas la tête. نتوما اللي تبلعوا فمكم علينا. ها تاو بلي les affaires تاع social تاعكم اصلا حبيتو تدوروا sujet كامل ورحتوا. حقيقة هي هذه، السكوت السكوت باش تستافد من أموال قسم مرادية. عين ميكا على الحقيقة المرة في الأرض الواقع. وعباد الله، وعباد الله، حنا ما نمشيوش بعيد، وهي بنوات، هي الروايات. الجزائر دابا حاليا كاملة موضوع الساعة عندها هو بنوات، هما الجوانط هذاك الروايد. عباد الله، عاد تشوفوا معايا شي حاجة آخر ما كاين في السوق، هذه ما تشوفهاش لا في الهند لا في مصر لا في أي حاجة توقع في الراس ديالك، ما عاد تشوفهاش. هذه والله لا شفتيها في شي بلاد. شوف معايا. الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أعزائي المشاهدين، أعزائي المتابعين، أنا ما زلنا مع هذه. Normalement هاي هذه la gomme خدمنا لها الشباك هذا تاع الغربال، ومن بعد تجي فوق. ولا في العدس اللي تاكلوا في الشتاء. حسبي الله ونعم الوكيل، ها حسبي الله ونعم الوكيل في اللي راه شاد البنوات وما خلاناش نجيبوا البنوات. ها الناس بدراهمهم خليه importer خويا. ها دوك هذا كيفاه pneu مكلاطي، وهذا معوج، وهذا مكلاطي، وهذاك مكلاطي، وهذه كيفاه بالك ولا في العدس اللي تاكلوا في الشتاء. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم. تخيل معايا الا كانت الحدود مفتوحة واش يكون عندهم هذا المشكل؟ تخيلوا معايا الحدود ولا كانت مفتوحة، هذا المشكل واش كان عيبقى عندهم؟ والله ما كان عيكون عندهم. فهذا غلق الحدود، سد هنا، زير الحدود، زير كذا، هذا واخا كانت الحدود مسدودة فكانوا خدمة كانت، يعني كما كيقولوا صحاب contrebande drapeau، يعني كيقولوا صحاب contrebande كانوا خدامين، يعني شويش هرب لي نهرب لك، عطيني نعطيك، يعني نقضوا بعضيتنا. خيلوا معايا اذا كانت الحدود المغربية مفتوحة واش كان هذا المشكل؟ هذا المشكل غيكون عند الجزائر. فالجزائر هي اللي عزلت راسها في شمال افريقيا، كل جوار عندها معاهم المشاكل بسبب العسكر. حتى النيجر الاخوان عندها المشكل مع جميع الدول المجاورة، هي غنمشي معانا غير حنايا ظالمانا، بالعربية ظالمانا وباغيه تطغى علينا وخصها دينا نص بلادنا وكذا وحقا. هذه العقلية ديال دوك الجنرالات كبار اللي عندهم ديك القضية ديال التوسع وكذا، فهمتي، ديال شحال، وفي الواقع ما عنده والو في ارض الميدان. دخلوا معنا نطحنوهم. تحياتي لكم عبر العالم ولكم المقطع. لا لا، كنحاولوا نزيدوا نوصل الصورة الحقيقية للجزائريين باش يشوفوا واش من حاله وصلوا. الحافلة اللي تقلبات وماتوا فيها اطفال وكذا، وخارج الرئيس الجزائر ما عرفت مش من دولة، ونستشهد وانا الاطفال والموتى حاضر، بس زعما يدخل التاريخ ديك المنخر، يدخل التاريخ زعما. الحقيقة شنو هي؟ وانت السبب، انت ما وفرتيش بنوات للشعب، للشاحنات عباد الله، ترامبيات، طوبيسات، كاميونات، تاكسيات، كلشي كيعاني. نتوما شفتوا معايا وجالس كيترحم عليهم. ازمة الروايد كاينه في الجزائر، ما باقيين والو، يبقاو يمشيو يركبوا لهم السناسل ديال الدبابات ولا السناسل ديال التراكسات جرافات ويخدموا، ما بقى لهم والو. تخيلوا معايا البلاد كاملة ما كاينش. تونس وقفت عليهم، بداو يدخل هز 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 هز، وكيشريو زعما ماشي كيسرقوا ولا شي حاجة، ولكن شافوا راسهم كذا قال لك وقف المال، حبس، عندك الحق في وحده، عندك حق في وحده، وجيت تبدلها هنا في تونس، تجي تبدلها هنا. علاش؟ شافت راسها حتى هي تبقى en panne. تحياتي، يعطينا المقطع التالي. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم مع موسى تريون. ما سمعناش مع ال client اخويا. لا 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 اخويا، خيط لكم اخوتي pièce على الجنب. هذا رخيص فيهم في بسكرة، رخيص فيهم، الرخا يدهش منا ومنا، يبان اللحم يتنحى لهنا يريق لكم موسى. هاو يخيط اخويا او يتعب اخويا، يجيب لكم واش يتعب ويتعب معاهم شعب كبير، سما يباينه خلشوا الكون، طلعوا لنا الكون جاي باينة، ديروا j'aime commentaire كذا منا partage جاي. مرحبا بالجميع، عندك ما عندكش حاجات الحلال وكذا لازم تطلع، خلونا من التفاهة برك. هذا من الجزائريين اللي عنده الكتاف، هذا من الجزائريين اللي عنده كتاف. انا ما نعيبش عليه الاخوان ونضحك عليه، بالعكس هذا جبر البديل، جبر الحل، وهو يرقع مشكل ماشي مشكلته، مشكل عرفتي في كاين في النظام اللي موفرش للشعب الروايد. هذاك خدام في واحد المحل حتى شوية جبر راسو كيرقع الروايد البرا والخيط. علاش؟ قال لك نديباني. الله يعاونو، الله يسهل عليه. انا ما نضحكش عليه، انا نوري الحقيقة في وصلت للجزائر. الحق هو راه القلائل الجزائريين اللي كيخدموا، الحق هو ما نضحكش عليه. الله يعاونو، الله يسهل عليه، الله يسهل عليه. تحياتي لكم مغاربة العالم، ونشوفكم فيديو مقبل ان شاء الله. كان معكم كلاش شمال.